السلام عليكم، جسبات تكونوا كامل بيها. بون سمحوا لي على الروطار بس كنت نعاود في الدروس نعاود نكتب فيهم، بس كاين بزاف اللي قالوا لي ما مش يفهموا الكتيبه تاعي. فريمون الكتيبه تاعي ماشي مليحه. بون ما قيسيت نسقمها تاني ما فهموش دونك عاود كتبت كامل الدروس في البيسي عاود خرجتهم هكايا باش هكا كامل تفهموا. بون في الطايفات درنا الديبا تاع دو بوان دو فيو. دوكا ندخلو séquence 2 اللي هي s'inscrire dans un débat تاع la concession la réfutation. هايليك عندنا concéder et réfuter. بون inscrire معناتها participer au débat، معناتها تشارك في الديبا هي inscrire. بعدنا concéder اللي هي la concession، عندنا admettre et accepter. concéder انك تتقبل هي concéder. بعد هنايا قالك accepter que la thèse de l'adversaire est recevable pour mieux s'opposer avec des arguments qui vont dans le sens contraire. هادي دوك نفهمها لكم لتحت في لو بلان. عندنا تاني هنايا ريفوتي. ريفوتي تقدر تقول ريفوتي ولا ريفوزي معنى واحد. وعندنا هنايا لو نون تاعها هي لا ريفوتاسيون. فوالا ريفوزي ني هنا ترفض. اوكي بون كونسيدي تاكسبتي و ريفوزي ترفض. اوكي بون دوكا نشوفو نديرو لو بلان تاع لا كونسيسيون. كما درنا لو بلان تاع الديبا اللي عنده دو بوين دو فيو، قلنا يجي رأي المعارضين ومن بعد تجي لا ترانزيسيون هذيك ما تجي الرأي تاع المؤيدين. لا ترانزيسيون قلنا يا اما تكون مي ولا سوبوندون ولا نيمبورت. بون قبل ما نديرو البلان هذايا حبيت نوريكم علاش رانا نديرو في لو بلان ديجا، علاش نقراو لو بلان تاع لا كونسيسيون ريفوتاسيون دو بوين دو فيو هذاك وكامل. بون باسكو في الباك راح يجوك دو سوجي، راح يجيك سوجي اما جينيرالمون الاول يجي هيستوريك والدوزيام يجي يا اما ان ابل ولا لو تكست ارغيومونتاتيف يكون ان ديبا. دونك باش تعرف باش تفوق باللي هذاك سي ان ديبا لازم تكون تعرف لو بلان تاعو، فهمتو؟ ومن بعد اون فوا عرفت بلي سي ان ديبا تزيد تشوف اسكو عندك كونسيسيون ولا ريفوتاسيون ولا عندك ان ديبا اللي عنده دو بوين دو فيو. فهمتو؟ هادو معلاش لازم تعرفوهم باسكو تحققهم في الكونتوندو ياك كي تفوقوا له باللي خلاص سي اون كونسيسيون. من بعد هادوك لي بارتي اللي راهم هنايا هما اللي راك تحطهم في الكونتوندو. داكور دونك سي بور سا سي تري امبورطون نقراو لو بلان تاع لا كونسيسيون تاع لا ريفوتاسيون، يعني يعاونكم في الكونتوندو تحققوها. فوالا بون نبداو لو بلان تاع لا كونسيسيون. الكونسيسيون عندنا بروميير بارتي فيها لا تيز دي زوتر اللي هي لا تيز ادفيرس وفيها ان ارغيومون ولا زوج. بون لا تيز دي زوتر هي راي الاخرين، راح يكون عندنا في البروميير بارتي راي الاخرين في هذاك الموضوع اللي راح يهضروا عليه ياك، وبعد يديرونا ان ارغيومون ولا زوج. بعد دوزيام بارتي واش راح يديروا؟ راح يكون فيها زوج لي موفمون. الموفمون الاول قال لك l'auteur accepte plus un argument de la thèse adverse. Ou le mouvement deuxième قال لك s'oppose avec des arguments solides que donnés par autre la thèse adverse. Bon, في الدوزيام بارتي هادي واش راح يدير؟ راح ياكسبتي الفكرة الرأي تاع الآخرين هذا، راح ياكسبتيه هنايا ياك في الموفمون الأول. من بعد الموفمون دوزيام واش راح يدير؟ il va s'opposer. ياكسبتي من بعد il va s'opposer ياك. هذه هي لا دوزيام بارتي تاع لا كونسيسيون. وعندنا لا troisième partie اللي هي la conclusion. قال لك l'auteur conclut en donnant son point de vue qui s'oppose contre la thèse adverse. Donc في la conclusion la troisième partie l'auteur راح يمد الرأي تاعو اللي راح يكون ضد هذه، راح يكون ضد رأي الآخرين ياك. فوالا دوكا نشوفو هادوما قال لك مو اي اكسبرسيون دو لا كونسيسيون. بون هادو هما لي مو مع لي ديسكريبسيون اللي نلقاوهم في لا كونسيسيون. شوفوا هنا واش كاين. بيان سور مي il est vrai pourtant il est exact cependant il est évident mais il admet j'accepte pourtant oui c'est vrai mais. دونك هنا واش راكو تروماركيو هادي تجي في لا دوزيام بارتي هاديك وين قلنا l'auteur il va accepter ومن بعد il va s'opposer. باش il va s'opposer يستعمل هادوما. شوفوا هنايا كيما هنا باغ اكزومبل يقول لك بيان سور كو هذيك الحاجه مليحه مي
كي يدير المي هذايا تعرف بلي راهو راح يكون كونتر هذيك ليدي. فهمتوا؟ هذا واش كاين في لا كونسيسيون. دوكا نشوفوا لا ريفوتاسيون. في لا ريفوتاسيون عندنا بروميير بارتي كيف كيما لا كونسيسيون. عندنا لا تيز ادفيرس اللي هي هايليك سو كو بونس لي زوتر. عندنا ان ارغيومون بلس ان اكزومبل. داكور، عندنا راي الاخرين في البروميير بارتي. دوزيام بارتي هنايا ماشي كيما لا كونسيسيون. في الريفوتاسيون l'auteur refuse la thèse adverse plus un argument plus un exemple. Donc في la deuxième partie تاع la réfutation l'auteur راح يريفوزي ديريكتومون الرأي الآخرين. اوكي، كونسيسيون قلنا ياكسبتي من بعد يريفوزي. في لا ريفوتاسيون يريفوزي ديريكتومون. ياك دوك نشوفو تاعتك فاش تعرفو باللي راهو يريفوزي. بعدنا في troisième partie عندنا la conclusion. l'auteur s'oppose à la thèse adverse. هنا تاني راح يجي كونتر هادوما، كونتر رأي الآخرين. ياك فوالا. هنا قالك مو اكسبرسيون دو لا ريفوتاسيون. بون هنايا باش نعرفو بلي ريفوتاسيون واش يقولك. يقولك سيت تيز اي فوس. هنا كي يجي راح يدير لا دوزيام بارتي هذيك. ياك يجي يدير دوزيام بارتي يقولك سيت تيز اي فوس. pourtant tout cela est faux. je refuse l'idée. je suis contre cette idée qui est inadmissible. دونك لهنا كي تشوفوا هادوما في الدوزيام بارتي تعرفوا بلي راهو يريفوزي ديريكتومون. مش كيما لا كونسيسيون قلنا يقول لك بيان سور كو بعد زعما مي. فهمتوا؟ بون هذا ما كان. بون جيسبر تكونوا فهمتوا من الكونسيسيون مع لي ريفوتاسيون هادوما. اي بروشينمون راح ندير لكم نص، راح نديرو اناليز دان تكست تاني تاع ريفوتاسيون كونسيسيون باش تفهموا بلوس هاد الدرس. اي موراها نزيدو نديرو لو كونط روندو تاعهم. اي فوالا هذا ما كان. وهاد الورقه راني خليتها لكم لتحت، تلقاوها في لا بار ديسكريبسيون، تلقاوها في PDF. اي فوالا بون كوراج.